يا توانسة اللي تحبوا تخدموا معايا باش نعملوا الصحة المجانية بداية من الانتخابات الجاية، ومنحه البطالة والتنقل المجاني للمسنين، ونوحد الشعب التونسي، ما نخلوش الولاة يتعينوا لانهم من النهضة. تونس هي حزب، يعني الشعب التونسي كله، كل من فينا تبعين. بصراحة يعني ما شفتش الدنيا كيفاش الحياة تمشي بالتجديد وبالوضوح. الصحة المجانية ومنحة البطالة والتنقل المجاني للمسنين، وديوان الزكاة وديوان المظالم، ووزارة لعمالنا في الخارج، ومؤسسة عالمية في القروان بلاد في رمضان الدغماني للسيرة النبوية، ومؤسسة في القصرين باش نصنعوا أول كمبيوتر وسيارة طيارة. اللي يحبوا يجوا معايا ويعاونوني، أنا باش نرشح قوائم في كل ولايات الجمهورية. بطبيعة الحال بدنا نتعرف على الناس الباهين، لأني أنا مانيش حزب النهضة ولا حزب المرزوقي نختار الكفاءات على أساس يكون عنده ولا حزبي. عندي برنامج معروف، البرنامج الوحيد اللي عبر عن أهداف ثورة تونس في الصحة المجانية ومنحة البطالة. أنت ما تعرفهاش لأنك عشت في تونس، الحكاية دي بالنسبة لك حلم. أنا عايش في بريطانيا، نعرف معناها الصحة المجانية لأني أتمتع بها، ونعرف معناها منحة البطالة لأني نعرف في واحد من اللي يخدم معايا هنا يخرج من الخدمة نتاعي ياخذها مباشرة، ونعرف الجماعة اللي عملوا ثورة في سيدي بوزيد والقصرين والقروان وتالا ورديف ودوز ودقاش وكل أنحاء تونس، عايشين في الميزيريا ومهمشين ومحرومين. أليس من حقي باش نحفظ أصوات التوانسة ومصالحهم باش تكون عندهم حكومة تنفذ الصحة المجانية ومنحة البطالة؟ أني نطلب من الناس اللي يترشحوا معايا للانتخابات يكون ناس عندهم أخلاق وأصل. توجد حكومة تحقر في الشعب التونسي وتحقر فيا. توجد حكومة تتحاور، جابت واحد مستشار لأمير قطر عملت له حفل في رئاسة الجمهورية، جابت له الناس شرق وغرب، بينما الناس مخيطين أفهامهم قدام المجلس التأسيسي ما حبش تمشي لهم. توجد حكومة كتظاهروا الناس في شارع التعظيم ضربتها بالعصا. توجد حكومة كتظاهروا أمس الناس حلاكم في القصبة كتظاهروا معطلين العمل جابت لهم العصا. كان الشعب التونسي رافع العريضة الشعبية ضرر ليه، ورافع محمد الهاشمي الحامدي متحالف مع بن علي ما يصوتلوش. أنا الشعب التونسي قرر، أنا نقول أعطوا شعب تونس، ما تحقروش الشعب التونسي، ما تستهينوش بعقله، ما تقولوش الناس اللي صوتوا العريضة تبهيل وتغفرهم، هذاك اللي جابوا الثورة وحرروا تونس. خلوا الشعب التونسي يقرر بحرية، أنا راضي، وأنا دي كان الشعب التونسي حبني نخدمه جاهز. شاهدنا يا غالي، مين اللي خان ترابك يا تونس؟ مين اللي خان ترابك يا تونس؟ مين غير الخونة والعملاء والرجعيين، غير الخونة والعملاء والرجعيين. مين اللي خان ترابك يا تونس؟ مين اللي خان ترابك يا تونس؟ مين غير الخونة والعملاء والرجعيين، غير الخونة والعملاء والرجعيين. أحلى القعدة عالمية وأحلى الربيع، أحلى الثورة التونسية تضم الجميع. كسايد كسايد فراش بلاي والمرض العاي دم الشهيد.